السلام عليكم ومرحبا بكم معايا انا الشيف امير. اليوم ان شاء الله راح نحضروا اروع بانكيك في 5 دقائق برك. تبعوا معايا الوصفه. واش راح نحتاجوا؟ في اناء نديروا 2 حبات تاع بيض يكونوا بدرجه حراره المطبخ، نضيفوا عليهم 2 مغارف كبار تاع السكر، نخلطوهم مليح حتى السكر كامل يذوب. ومن بعد راح نزيدوا عليهم كاس تاع حليب، الحليب يكون عادي، الكاس هذا يرفد 220 مليلتر، ونزيدوا عليهم ثاني كاس وربع تاع فرينه او دقيق ابيض. وفي الاخير نزيدوا عليهم الفانيليا، ونزيدوا ايضا كيس تاع خميره الحلويات او بيكنج باودر وزن 10 غرام. نكملوا نخلطوا جيدا حتى نحصلوا على هذا القوام، ومن بعد نروح مباشرة نطيبوهم في مقلاة خاصة بالبانكيك أو مقلاة عادية. إذا طيبتوهم في المقلاة العادية دهنوها بكمية صغيرة تاع الزيت ولا تاع الزبدة هكذا باش تتفاداو أنه البانكيك تاعكم يلصق لكم في المقلاة. إذا بعد ما تفوت دقيقة راح نقلبوهم على الجهة الثانية، نخلوهم ثاني يطيبوا مليح من الجهة الثانية، والبانكيك تاعنا راه واجد. زينوه بواش حبيتو، أنا استعملت شوكولا واستعملت ثاني كريمة تاع المرجان اللي راهم يهضروا عليها كامل بزاف هايلة. ننصحكم أنكم تجربوا هذه الوصفة، ديروا جيم، بارطاجوها مع صحابكم، نتلاقاو في وصفة